عندما نسمع مصطلح الحقيبة الدبلوماسية يتبادر إلى الذهن صورة ذلك الدبلوماسي الذي يحمل حقيبة سوداء صغيرة مستطيلة الشكل وبها أوراق مهمة، إلا أن الحقيبة الدبلوماسية مختلفة جدا عن ذلك. ما هي الحقيبة الدبلوماسية؟ وإلى أي مدى الحقيبة الدبلوماسية محصنة من التفتيش؟ وما هي أهم الانتهاكات التي مارستها بعض الدول من خلال الحقيبة الدبلوماسية؟ هذا عالم القانون الدولي وحقوق الإنسان. ما هي الحقيبة الدبلوماسية؟ أحبائي، الحقيبة الدبلوماسية هي تعبير يشير إلى أي طرد أو صندوق أو حتى حاوية شحن أو أي وعاء آخر يستخدم بواسطة البعثة الدبلوماسية، فليس للحقيبة الدبلوماسية حجم أو وزن أو لون أو شكل معين. فمصطلح الحقيبة الدبلوماسية يطلق على كل أنواع الطرود والمراسلات التي ترسلها وتتلقاها السفارة أو القنصلية، حيث اعتمدت الحقيبة الدبلوماسية في أغلب الدول لنقل وتبادل المراسلات ذات الطبيعة السرية جدا. لكن يجب الانتباه أن الحقيبة لا يجوز أبدا أن تحتوي إلا على الوثائق الدبلوماسية والمواد المعدة للاستعمال الرسمي، فلا يجوز أن يوضع بها أي أمر ليس له علاقة بالاستعمال الرسمي. حصانة الحقيبة الدبلوماسية. أحبائي، بموجب اتفاقية فيينا للعلاقات الدبلوماسية لعام 1961 تتمتع الحقيبة الدبلوماسية بالحصانة المطلقة، فلا يجوز فتح الحقيبة الدبلوماسية أو حجزها أبدا، فطالما يوجد على الحقيبة الدبلوماسية علامات خارجية ظاهرة تبين أنها حقيبة دبلوماسية فإنها تتمتع بالحصانة. ويثور جدل في القانون الدولي حول إمكانية تفتيش الحقيبة الدبلوماسية في حالة وجود شك أن الحقيبة تحمل أمور مشبوهة أو في حالة وجود مواد تمثل تهديدا للأمن القومي للدولة المضيفة. أحبائي، لقد جرى العرف الدولي أن فتح الحقيبة يكون فقط بإذن من وزارة الخارجية للدولة المضيفة بوجود مندوب السفارة أو القنصلية ذات العلاقة. لكن في الوقت الراهن أدت التكنولوجيا الحديثة إلى إعفاء جميع الأطراف من هذا الحرج بعدما أصبح بالإمكان تمرير الحقيبة الدبلوماسية على جهاز إلكتروني يعمل بالأشعة يوضح حداً أدنى من المعرفة بشأن محتوياتها دون أن تسمح بقراءة المستندات الموجودة بها بالطبع، مع العلم أن بعض الدول مثل الولايات المتحدة الأمريكية ترفض أن تمرر الحقيبة تحت هذا الجهاز الإلكتروني. حامل الحقيبة الدبلوماسية. عادة يعهد بالحقيبة الدبلوماسية لرسول خاص يوصلها إلى وجهتها، ويكون هذا الرسول مزودا بكتاب يثبت صفته، ويطلق على القائم بهذه المهمة وصف حامل الحقيبة الدبلوماسية أو الرسول الدبلوماسي. وأيضا يتمتع خلال قيامه بهذه المهمة بحصانة شخصية، فلا يجوز القبض عليه أو حجزه بأي حال من الأحوال، مع مراعاة أن هذه الحصانات يقف سريانها بمجرد أن يسلم الرسول الحقيبة الدبلوماسية التي في عهدته إلى وجهتها. وأحيانا يعهد بالحقيبة أحبائي إلى قائد طائرة مدنية، وذلك ليسلمها إلى الجهة المرسلة إليها التي تقع في طريق رحلته، لكن لا يعتبر قائد الطائرة في مثل هذه الحالة بمثابة رسول دبلوماسي الذي يحق له التمتع بالحصانة الخاصة، بينما تظل الحقيبة الدبلوماسية حرمتها الذاتية حتى تصل إلى وجهتها. ونصت الاتفاقية كذلك على أنه يجب أن يكون لدى حامل الحقيبة الدبلوماسية مستند رسمي يثبت صفته وعدد الربطات التي تتكون منها الحقيبة الدبلوماسية، وتحميه
أثناء قيامه بمهمته في الدولة الموفد إليها ويتمتع بالحصانة الشخصية، فلا يجوز إخضاعه لأي نوع من أنواع القبض أو الحجز. أشهر إساءة استخدام للحقيبة الدبلوماسية. للأسف أصبحت الحقيبة الدبلوماسية في بعض الحالات وسيلة لارتكاب الجرائم ونقل المواد الممنوعة، بدل من أن تكون وسيلة للاتصال بين البعثات الدبلوماسية والدول. وأصبحت الحقيبة الدبلوماسية تمس أمن الدول المستقبلة وحتى دول العبور. الحادثة الأشهر حصلت عام 1984 عندما حاولت الحكومة النيجيرية إعادة أحد الوزراء المنشقين والذي هرب إلى لندن. الخطة كما تقول الكثير من التقارير أن الوزير المنشق تم تخديره في لندن وتم وضعه في حاوية كتب عليها عبارة حقيبة دبلوماسية، لكن حنكة وذكاء رجال الجمارك حالت دون خروج تلك الحقيبة من لندن وتم إنقاذ ذلك الوزير. حادثة أخرى حدثت عندما استشعر رجال الجمارك الفرنسيين بالربا من مبعوث إيطالي دبلوماسي، حيث تبين أنه يهرب ساعات سويسرية فاخرة. حادثة أخرى أيضا حدثت سنة 1977 عندما اكتشفت أندونيسيا أن عدة صناديق مرسلة للسفارة الأفغانية تحتوي على 400 رشاش مع ذخيرتها. حديثا جدا في عام 2020 تورط عدد من أعضاء البعثة الدبلوماسية للسفارة الإيطالية في القاهرة في تهريب قرابة 22,000 قطعة أثرية من ميناء الإسكندرية من خلال حاويات كتب عليها عبارة حقيبة دبلوماسية. بأي حال من الأحوال فلقد استقر الوضع على أن تتمتع الحقيبة الدبلوماسية بحصانات وامتيازات وتسهيلات تتصل بأعمال البعثة الدبلوماسية، فمن الواجب حماية المراسلات الصادرة من البعثة الدبلوماسية والواردة إليها من الاطلاع عليها وكشف محتوياتها السرية. وبنفس الوقت لا يجب أبداً أن تستخدم الحقيبة الدبلوماسية بطريقة تهدد أمن وسيادة الدول الأخرى. طاب مساءكم.